السلام عليكم متابعي قناة تبريد وتكييف المعاصر. نتمنى أن تكونوا في أحسن الأحوال. غادي نتكلم اليوم على واحد السيركوي فريغوريفيك شومبر نيجاتيف موان 22 كومبريسور سومي هرميتيك كوندنسور ار ايفابوراتور تا هو ار. دونك غادي نحاولوا نشرحوا سيركوي فريغوريفيك. دونك كيما كتشوفوا هنايا كومبريسور ا بيستون. هاد الكومبريسور ا بيستون عنده جوج الكيلاس كيما كتشوفوا، جوج كيلاس. الكيلاس الاولاني الكيلاس الثاني. دونك عنده بومبا دويل دونك هذا هو الكومبريسور. دونك ريستونس كارتير، هاد ريستونس كارتير. دونك كومبريسور كي اسبيري بوتاي اونتي كود ليكيد كيروفولي. دونك هذا هو الروفولمو ديالو، كيروفولي سيباراتور دويل. دونك اونتي فيبراسيون هي في الروفولمو، سيباراتور دويل، روتور دويل فيغ كومبريسور. دونك ها هو كيرجع من الكومبريسور، ماشي مشكل، غيرجع بارتي الكتريك من بعد كيرجع للكارتير. دونك كيما قلت لكم سيباراتور دويل كتجي في الروفولمو من بعد الكومبريسور ديريكتومون. من بعد الروفولمو كنعدلو ديما واحد الكلابين اونتي روتور. هاد الكلابي اونتي روتور عنده الدور ديال ما تخليش ليكيد يرجع للكمبريسور في لو مومون د لاريت د لانستالاسيون. ونفس الوقت الا كان عندنا شي مشكل في سيباراتور دويل ممكن نحيدوها ونبدلوها، يعني غادي غنديسودي ونحيدوها ونسيباريوها من الروفولمو د الكمبريسور وهذه اصلا ما كترجعش حيت اونتي روتور. نزولوها نبدلوها، والا كانت كديمونطات سيباراتور دويل نقدر نحلوها ونيطوايوها الا كان فيها شي مشكل. دونك هذا كوندنسور، لونطري الكوندنسور، سورتي الكوندنسور ديما من التحت فيغ لونطري ديال ريزيرفوار د ليكيد. دونك ريزيرفوار د ليكيد هو هذا، لونطري ديالو والسورتي ديالو. دونك كاينه لي فان صوباب ديال ريزيرفوار. دونك الا طلعت لا بريسيون كثر من القياس وما قطعتش الاش بي سيكوريتي، دونك هذا كيتحل. دونك كيبقى له هذا البوشون هذا باش كنعرفوا واش تحل ولا لا. ديبار د ليكيد كيما قلت لكم، الفيتر ديزيدغاتور، فيتر ديزيدغاتور موراها كيجي فويون د ليكيد. هذا هو ديبار د ليكيد. دونك ديبار د ليكيد كيدخل بوتي اونتي كود ليكيد كيما كتشوفوا. ديبار د ليكيد كيدخل بوتي اونتي كود ليكيد وكيخرج منها مسيبارين، هو ولا لين د لاسبيراسيون مسيبارين. دونك لاسبيراسيون كتدخل بوتي اونتي كود ليكيد كتخرج كتاسبيرا من الموتور. دونك هذا دار باش ما يرجعش ليكيد للكمبريسور، باش يسيباري ليكيد. ونفس الوقت كنبروفيتيو لا لين د ليكيد كنخشيوها في بوتي اونتي كود ليكيد وكيخرج. الا كان لاهو طالعه دونك هذيك الحراره اللي بقات في لا لين د ليكيد غادي تيفابورينا الليكيد اللي بقى تماك. ونفس الوقت حنايا لا لين د ليكيد كتمشي مزيانه، ما كاينش لاهوت ما طالعش. ونفس الوقت الروتور د ليكيد ما كيبقاش للموتور. دونك هذا لاسبيراسيون و لا لين د ليكيد. دونك هذا لاسبيراسيون والديبار د ليكيد كيجي مور فويون د ليكيد، كيجي الكتروفان د لا لين د ليكيد كنمشيو ليفابوراتور. فوالا هذا هو ليفابوراتور، هذا هو ليفابوراتور ديال لا شومبر. فوالا هذا هو ليفابوراتور ديال لا شومبر. دونك لا لين ليكيد هو هذا، لاسبيراسيون هو هذا. دونك لاسبيراسيون كتكون في الكوليكتور من التحت. ديتوندور هو هذا، تو اس 5 لوريفيس 0.2. لي ريزيستونس الكتريك هما هادو. دونك ملي كيدخل ديجيفراج كتاكسيتا كونتاكتور ديجيفراج وكيدوب الثلج اللي كاين في ليفابوراتور. دونك ليفابوراتور مزيان ما فيهش ثلج. وهادو هما لي فونتيلو د ليفابوراتور. دونك ليغاليزاسيون هو هذا.
ها كيكون في السورتي د ليفابوراتور، والبيل كيكون من داخل. بالنسبه للديتوندور عنده واحد الفيس د الريكلاج باش من خلاله كنريكلو لا شيرشوف ديالنا. هو هذا هو الفيس. الا شديتي الفيس كتشد على الديتوندور، وإلا حليتي الفيس راه كتحل على الديتوندور. هو هذا ليفابوراتور. شكرا وتحيه لكم، وكنتمناو تبارطاجيو الفيديو وتدعموا القناه، وتحيه للمتتبعين في اي مكان في المغرب ولا خارج المغرب، الاخوه اللي كيتابعونا من الجزائر، من تونس، من مصر وجميع انحاء العالم، وشكرا.